الحيتان الكبار. اي يلا اللي باقوا وصار اعلنت هيئة النزاهة وهيئة مكافحة الفساد وهذا القبض على احمد عبد الجليل رئيس الهيئة التقاعد، صح، وبهاء الكيكارد، جابوا هلمه كبيرة كلها، صح والله. وراح نسترجع لانه 169 ألف مواطن وهميين وما ادري ايش قد وما ادري ايش قد مليارات. صار نصر كبير. شلون يوم النصر؟ هذا يقول اني اللي سويت النصر، هذا يقول انا سويت النصر، صح. وهذا يحتفل بيوم النصر، كل واحد رئيس دولة، صح. الان الوضعية مالتنا والله تفلشت لجنة مكافحة الفساد، زين مو كان بيها قضاة كانوا بيها زين. يعيدون المحكمة استاذ قحطان، نعم، يعيدون المحكمة من 7 سنوات او 6 سنوات الى سنة و9 اشهر. انتهت. احمد ابو التقاعد، احمد ابو التقاعد اللي لزموه عليه بايق مليارات. ها؟ اي استاذ، اي استاذ قحطاني، اي استاذ، هو وابو الكيكارد. الان انتهت موقفيتهم، بس طلعوا خطيه بكفاله، غرامة مو بكفاله، 10 ملايين دينار عراقي. 10 ملايين دينار عراقي؟ الله يديمك يا رب. مليارات الدولار، ملايين الدولارات، وهسه 10 مليون دينار عراقي. مثل النائب هيثم، النائب السابق هيثم الجبوري. انا اشتريت بيت، اشتريت بيت عمامي وعشيرتي جمعوا لي واشتريت بيت بالمنصور. اي عمامك منو؟ يعني تجيب السمعة لعمامك وانت ببيت ماخذ لك بناية بعمان. اي وهنا بنايات. حاليا هيثم بالسجن. زين يطلع. ابو علي العسكري جابه. يطلع. اي يطلع. ليش يطلع؟ ابو علي البصري، العفو اسف، ابو علي البصري. اليوم ايش انا اقول لك تدخل، انا اقول لك تدخل الاحزاب والكتل السياسية والشخصيات الكبيرة اللي مشتركة، اصلا هي مو صفقة القرن، سلفه القرن. سلفه هاي اللي مشتركين بها سلفه، لانه الاخ طلعوه انور راح يجيب يعني يسدد لهم منها ومنها ومنها، او يرهن العقارات اللي اشتراهن باسم زوجته وباسماء نساء اخرى.